Salam alaikum. Dans cette nouvelle vidéo, l'explication des modèles d'algèbre linéaire. Donc, dans la vidéo qui fait, on a l'étape numéro 2, les deux critères pour vérifier si la matrice est diagonalisable ou là. Donc, dans la vidéo, on va dire l'exercice d'application qui est déjà fait dans la vidéo. Donc, voilà, on a dit que nous vérifier les critères de diagonalisation. Donc, on va voir le polynôme Sandy. Et puis, on va l'ordre de multiplicité qui c'est une dimension de le sous-espace propre qui est associé à la valeur propre. Donc, nous avons l'exercice. Donc, l'exercice pose comme la matrice A, qui est la taille de 3 x 3. On va constater les questions. Donc, أول حاجة قبل ما نبداو نخرجوا في هذا l'exercice 100% هاد لا ماتريس غادي نلقاوها دياغوناليزابل. علاش؟ حيت جيتو تشوفوها تلقاوها بلي راها سيميتريك. دونك الا درجنا الدياغونال نلقاو كاين واحد التماثل، كاين واحد السيميتري. دونك ناقص واحد ناقص واحد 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 واحد. دونك هذه سي ماتريس سيميتريك، وكيف قلت لكم اي ماتريس سيميتريك راها فورسيمون دياغوناليزابل. غادي نفيريفيو هاد لي زيتاب وغادي نتاكدوا بلي بصح راها دياغوناليزابل. دونك بالنسبه للكاستيون نيميرو 1 قالنا جبد البولينوم كاركتيرستيك دو ا. دونك بويسكو درنا حنا دو ميثود، دونك غادي نخدموا بهم بجوجهم في السوليسيون. دونك بالنسبه للميثود نيميرو 1 اللي نعتمدوا على الديتيرمينون ونجبدوا دو زيرو في حد في لين ولا في كولون. دونك افترضوا بلي باغينا هنا هاد الواحد. دونك في هاد لا ميثود كتكونسيستي انني خاصني نصنع جوج الاصفار سوا في لين سوا في كولون، يعني سوا نرد هذا صفر بارابور هذا ولا هذا بارابور هذا، عاوتاني هذا بارابور هذا ولا هذا بارابور هذا. كاين بزاف لي بوسيبيليتي. حاجه وحده اللي خاصني نستثنيها هو انني نرد شي واحد كاين في الدياغونال صفر، يعني نرد هذا صفر بارابور هذا ولا بارابور هذا ولا. دونك هادو اللي كاين في الدياغونال ما خصهمش يولوا صفر. دونك انا غادي نعطي اقتراح، يعني سوا ترد هذا صفر بارابور هذا. دونك انا غناخذ واحد اخر ندير هذا ردو صفر بارابور هذا. دونك هذا فين كاين في الكولون نيميرو 1. غادي نردو صفر بارابور هذا اللي كاين في الكولون نيميرو 2. دونك كي شديت الكولون نيميرو 1 نقصت منها الكولون نيميرو 2 غادي يولي عندي واحد ناقص واحد، يولي عندي هنا صفر. دونك واحد ناقص واحد صفر. كذلك ناقص واحد ناقص عامل لي جوج ناقص اكس، حيت الناقص تكون عليهم جوج. دونك شوف عندك كاين ناقص واحد ناقص جوج زائد اكس، ناقص واحد ناقص جوج هي ناقص 3 زائد اكس. دونك هنا جوج ناقص اكس ناقص واحد يعني زائد واحد. دونك جوج ناقص اكس زائد واحد اللي هي 3 ناقص اكس. دونك ملي كنلقى الزيرو الاول كنعلم لا لين اللي فيها والكولون اللي فيها. دونك ملي كنعلم لا لين اللي فيها والكولون اللي فيها يعني واحد من بين هاد الربعه اللي بقاو خاصهم يولي صفر. دونك هذا اللي بغيت نردو صفر بارابور هذا راها صعيبه شويه، حيت غادي يولي عندي الكسر. جربوها غادي تلقاها بلي صعيبه. وهذا ما يمكنش نردو صفر بارابور هذا، علاش؟ حيت هذا جا في الدياغونال. دونك غنجي نشوف هنا غيبان ليا الا بغيت نرد هذا صفر بارابور هذا اولا هذا بارابور هذا غتجيني ساهل. علاش؟ حيت هنا جوج اعداد اللي هما متقابله، بحال قلتي جوج مع ناقص جوج، يعني غادي ندير غير هذا زائد هذا غادي نلقى صفر هنايا. دونك غادي ندير لا لين نيميرو 2 زائد لا لين نيميرو 1 غتعطيني صفر. دونك يعني ناقص 3 زائد اكس زائد 3 ناقص اكس. دونك كتبقى ناقص 3 زائد 3 هي صفر، و اكس ناقص اكس هاي ولات عندي هنا صفر. دونك جوج ناقص اكس زائد ناقص واحد يعني هي جوج ناقص واحد اللي هي واحد ناقص اكس، وهنا واحد زائد واحد اللي هي جوج. ولا لين نيميرو 1 ولا لين نيميرو 3 ما وقع فيهم حتى شي تاثير. دونك انا جبت جوج الاصفار. دونك نقدر نفيكسي هذا في الحساب ديالي ديتيرمينون. دونك يولي عندي هذا لاسين ديالو بليس. دونك زائد عامل 3 ناقص اكس عامل لي ديتيرمينون مينور. دونك فيكسيت هذا. دونك غندرك الكولون اللي فيها ولا لين اللي فيها غتبقى عندي هاد ديتيرمينون مينور. دونك الا حطيتها دونك غادي نوصل دابا الحساب العادي. دونك غادي نشرط عندي 3 ناقص اكس عامل لي واحد ناقص اكس عامل جوج ناقص اكس ناقص واحد بجوج. دونك من بعد غادي نشرط الحساب. دونك واحد بجوج ليه جوج ناقص اكس في جوج هنا يعني ناقص واحد، عفوا واحد بجوج ليه جوج، واحد في ناقص اكس ليه ناقص اكس، ناقص اكس جوج ليه ناقص جوج اكس، وناقص اكس ناقص اكس ليه زائد اكس او كاري عاد ناقص جوج. دونك هادشي جوج مع ناقص جوج غتبقى عندي اكس او كاري ناقص اكس ناقص جوج اكس يعني ناقص 3 اكس. دونك هذه حدوديه من الدرجه الثانيه خصني نعملها. دونك سوا طبق دوك لي زيتاب اللي عطيتك في الفيديو كيفاش تعمل حدوديه من الدرجه الثانيه، سينو في هذه الحاله راه سهله تعمل غير باكس نيشان. دونك الا عملت باكس خرجتو هنايا غتولي عندي اكس ناقص 3. دونك وهاد اكس شنو هي؟ راه هي اكس ناقص صفر. دونك عندي 3 ناقص اكس عامل لي اكس ناقص صفر عامل لي اكس ناقص 3. وكيف قلت لكم بالنسبه اللي عنده كيسيام راه البروف غالبا كيطلب منك بلي هاد الاكس يكون عنده لاسين بوزيتيف، يعني زائد اكس ناقص 3 هنا زائد اكس ناقص صفر. هنا عندي ناقص اكس. دونك هذه خصها تولي اكس. باش غادي نعمل الا عملت بناقص واحد. دونك نعمل بناقص واحد هنا غتقلب الاشاره تولي في بلاصه ناقص اكس تولي زائد اكس، وفي بلاصه زائد 3 غتولي ناقص 3. وهنا كتبان لي بلي راه اكس ناقص 3 نضرب في اكس ناقص 3 اللي اكس ناقص 3 الكل كاري عامل لي اكس ناقص صفر والموال اللي كانت قبل. دونك ديال البولينوم كاركتيرستيك ديالنا. دونك بالنسبه للميثود نيميرو 2
دونك نحط لا ماتريس ديالي وهذه لا ماتريس اللي كتعاوني. دونك نحط الفورميل اللي عطيتكم. دونك هادي حساب ديالها عادي ساهل. دونك غير ا زائد او زائد اي، يعني ا زائد او زائد اي اللي هي جوج زائد جوج زائد جوج. هنا تولي عندي ا في او اللي هي جوج في جوج ناقص دي بي ناقص واحد في ناقص واحد، عاد ناقص اللي قبلتو عاد كاين ناقص واحد. دونك هذا سي يعني غير حساب، حاولوا غير ما تغلطوش فيه صافي غادي يخرج لك الحساب ديالك صحيح. دونك في الاخر تلقاو البولينوم كاركتيرستيك من الدرجه الثالثه على هذا الشكل ناقص اكس اس 3 زائد 6 اكس كاري ناقص 9، وهنا زائد زيرو. الا كنتو تفرجتوا معايا في الفيديو ديال كيفاش كنعملوا حدوديه من الدرجه الثالثه، دونك غتلقاو بلي هذه حاله خاصه كدرتها. دونك علاش؟ حيت الاش كيساوي صفر. اي حدوديه من الدرجه الثالثه تكون مكتوبه على هذا الشكل، اه في اكس اس 3 في هذه الحاله اه هو ناقص واحد، زائد اف في اكس او كاري في هذه الحاله اف هو 6، زائد جي في اكس اللي هو ناقص 9 في هذه الحاله، عاد زائد اش، واش في هذه الحاله هو صفر. دونك ملي يكون اش كيساوي صفر كنعمل باكس نيشان. دونك تولي عندي الحدوديه ديالي الا بغيت نعملها غادي نعمل باكس. دونك ملي نعمل باكس تبقى عندي ناقص اكس او كاري زائد 6 اكس ناقص 9، وهذيك اكس راه هي اكس ناقص صفر. وهاد الحدوديه من الدرجه الثانيه دونك حتى هي داير على فيديو كيفاش كنعمل حدوديه من الدرجه الثانيه. غنلقاو التعميل ديالها على شكل ناقص عامل اكس ناقص 3 الكل او كاري. دونك ناقص عامل اكس ناقص 3 الكل او كاري عاد مضروب في اكس ناقص صفر، ولقينا نفس الريزلت، يعني لي دو ميثود راهم فالابل. دونك بالنسبه للكاستيون نيميرو 2 طالبين منا نستنتجو بلي لو سبيكتر دو ا هو 0 3، يعني تو سامبلومون غادي نجبدو غير لي فالور بروبر. دونك الا بغينا نجبدو لي فالور بروبر اش كنديرو؟ كنشدو البولينوم كاركتيرستيك ديالنا وكنديروها كتساوي صفر، يعني هادشي اللي كاين هنا غادي نعاودو نديروه يساوي صفر، يعني سواء ناقص عامل اكس ناقص صفر كتساوي صفر، اولا اكس ناقص 3 الكل كاري كتساوي صفر. دونك من هنا نلقاو سواء اكس ايكال 0 او بيان اكس ايكال 3. دونك هادو هما لي فالور بروبر كنحطهم في لو سبيكتر. دونك 0 3. بالنسبه للكاستيون نيميرو 3 طالبين منا بلي نحدو ام دو 0 اي ام دو 3، يعني لوغ دو ملتيبليسيتي ديال الفالور بروبر لي 0 و لوغ دو ملتيبليسيتي ديال الفالور بروبر لي 3. دونك ام ديال 0 كتساوي واحد، علاش؟ حيت الا جيت 0 منين جبدتو من هنا. دونك وهاد اكس ناقص صفر الكل اس اش اس واحد، دونك هادشي علاش حطيت واحد هنا. و الكومونتير اللي تنقولو الوغ 0 اللي هو الفالور بروبر راه سامبل. بالنسبه لام ديال 3 دونك ام ديال 3 كتساوي جوج، علاش؟ حيت 3 هاد الفالور بروبر منين جبتها من هاد اكس ناقص 3، وهاد اكس ناقص 3 مرفوعه على الكل اس اش واش جوج، يعني هنا حطيت جوج. الكومونتير اللي نقدر نقول بلي راه هاد 3 سي اون فالور بروبر ليا ميلتيبل. دونك كونسيرنون لا كيسيون نيميرو 3 دونك طالبين منا نجبدو بدون حساب الديمونسيون ديال لو سوز اسباس بروبر اسوسيي الفالور بروبر ليا 0، يعني نجبدو الديمونسيون ديال او 0، ومن وراها قالنا نستنتج لو رون ديال ا ناقص 0 اي 3. دونك اول حاجه الديمونسيون ديال او لاندا الفورميل ديالو شناهي هي ان لا طاي دو لا ماتريس ناقص لو رون ديال لا ماتريس ناقص لاندا اللي هو الفالور بروبر مضروب في ليدونتيتي ان، في الحاله ان ولكن حطينا 3 بويسكو عندنا لا طاي 3 في 3. دونك 3 ناقص يعني ديمونسيون ديال او 0 حيت عندنا لانداك ايت ايكال 0، دونك ديمونسيون ديال او 0 هي 3 ناقص لو رون ديال ا ناقص 0 اي 3. دونك هي 3 ناقص لو رون ديال ا حيت 0 في 3 تمشي كلشي 0. دونك علاش قلت هنا كتساوي واحد؟ حيت قلت لكم في الفيديو اللي قبل ملي شرحتها لي دو كريتير دو دياغنوزاسيون قلت لكم واحد الحاجه سطر عليها اونكادريها ديرها في الريزومي ديالك، اللي هي ديما فيما تلقى باللي راه ام ديال شي لاندا عطاك واحد اوتوماتيكمون حتى الديمونسيون ديالو غادي يكون كيساوي واحد. ها هو عطيت قلت لك تساوي واحد سون كالكول، علاش؟ حيت لوغ دو ملتيبليسيتي ديال هاد لا فالور بروبر لي 0 ايت ايكال 1. ديما ملي تكون عندك ام لي لاندا كتساوي واحد دونك حتى الديمونسيون ديال او لاندا غادي يساوي واحد. دونك فوالا لقينا هنا كتساوي واحد. دونك من وراها قالنا نستنتج لو رون ديال ا ناقص 0 ناقص يعني لو رون ديال ا ناقص 0 اي 3. دونك عندنا 3 ناقص لو رون ديال ا كيساوي واحد. دونك من لو رون ديال ا شحال يساوي؟ غادي هنا ناقص غتمشي للطرف الاخر تولي لو رون ديال ا كتساوي 3 ناقص واحد. دونك حيت 3 شنو خصني نقص منها باش تعطيني واحد؟ دونك 3 خصني نقص منها جوج. دونك لو رون ديال ا ناقص 0 اي 3 كيساوي جوج. دونك بالنسبه للكاستيون نيميرو 5 قالنا نحسبوا الديمونسيون ديال او 3. دونك لا فورميل ديالها هي ان ناقص لو رون ديال ا ناقص لاندا اي ان، و ان غادي نعوضوها ب 3 و 3 هي لاندا. دونك ديمونسيون ديال او 3 ايكال 3 ناقص لو رون ديال ا موان 3 اي 3. دونك اول حاجه نحسبو هادي. دونك لا ماتريس ا ديالنا ناقص 3 في ليدونتيتي، دونك هادي ليدونتيتي مضروب في 3. دونك الحساب غادي يعطينا هاد لا ماتريس اش. دونك اوليو اني نكتب لو رون ديال ا ناقص 3 اي 3 نكتب لو رون ديال اش حيت هادشي كامل سميتو اش.
دونك لو رون ديال اش كيكون اصغر من او يساوي لو مينيموم ما بين لي لين و لي كولون ديال لا ماتريس اش. دونك شحال عندها من لين؟ عندها 3 وعندها 3 ديال لي كولون. شنو الصغير بيناتهم؟ بجوج هما اصلا صغار، يعني الصغير فيهم هو 3. دونك لو رون ديال اش اصغر من او يساوي 3، يعني لو رون سواء يكون كيساوي 3 اولا كيساوي 2 اولا كيساوي 1. دونك اول حاجه كنتاكدوا بلي راه واش 3 ولا لا. دونك الا بغيت نتاكد واش 3 ولا لا كنمشي للديمونسيون 3. دونك في الديمونسيون 3 كنجبد من هاد لا ماتريس اللي باغي نجبد ليها لو رون، كنجبد اي ماتريس لا طاي ديالها 3 فوا 3. ديمونسيون 3 كنعني فيه 3 فوا 3. دونك لا ماتريس الوحيده اللي نقدر نجبدها من هنا لا طاي ديالها 3 فوا 3 هي هذه اصلا، هي اش. دونك هاد اش غادي نمشي نحسب لها الديتيرمينون. الا حسبتو الديتيرمينون ديال اش غتلقاها كتساوي 0. وهنا غادي نعطيكم واحد لاستيس. فيما يبان لك بلي شي ماتريس عندها جوج لي لين اولا جوج تاع لي كولون عندهم نفس الارقام، في هذه الحاله قارن لي الكولون نيميرو 1 مع الكولون نيميرو 2. دونك الا شتي ناقص 1 ناقص 1 1 ناقص 1 ناقص 1 1. دونك جوج تاع لي كولون فحال فحال. الا لقيتي جوج تاع لي كولون فحال فحال اولا جوج تاع لي لين فحال فحال في هذا لوكا لين 1 مع لين 2 دونك تما فحال فحال. دونك ملي تلقى جوج تاع لي كولون فحال فحال اولا جوج تاع لي لين فحال فحال ديتيرمينون غادا تكون هي 0 بلا ما تحسبها. دونك ديتيرمينون تلقاها هي 0. دونك بويسكو ديتيرمينون كتساوي 0 دونك لو رون ديال اش راه ماشي 3. دونك ملي قلنا اصغر من او يساوي 3 دونك غادي ننزل نشوف واش هو جوج. دونك غادي نمشي غادي نمشي للديمونسيون دونك غادي نمشي للديمونسيون 2. دونك في الديمونسيون 2 كنمشي لهاد لا ماتريس اللي باغي نجبد ليها لو رون ونجبد اي ماتريس لا طاي ديالها 2 فوا 2 بويسكو ديمونسيون 2 كيعني بها 2 فوا 2. دونك شحال من ماتريس نقدر نجبدها لا طاي ديالها 2 فوا 2؟ دونك عندي هاد لا ماتريس وعندي هاد لا ماتريس لهنا وعندي هاد لا ماتريس وعندي حتى هاد لا ماتريس. دونك عندي 4 لي شوا. دونك خاصني نحسب ليهم ديتيرمينون اول واحد من بين هاد الربعه تعطيني ديتيرمينون كتخالف الصفر. دونك لو رون كيساوي الديمونسيون فين كنقلب يعني كيساوي جوج. دونك اجي نتعقب منه. دونك ناخذ اول وحده اللي هي هادي هاد لا ماتريس. دونك الا جينا نحسبوا الديتيرمينون ديالها غادي نلقاوها كتساوي صفر. ناقص واحد في ناقص واحد اللي هي واحد عاد ناقص واحد يعني زائد واحد مضروب في ناقص واحد اللي هي ناقص واحد. دونك عندي واحد ناقص واحد اللي هي صفر. دونك نمشي نشوف الاقتراح الثاني خديت فيه هاد لا ماتريس اللي هي ناقص واحد ناقص واحد واحد واحد. دونك حتى هادي اللي مشيت نحسب لها الديتيرمينون غادي نلقى ناقص واحد في واحد اللي هي ناقص واحد ناقص واحد يعني واحد في واحد. دونك عندي واحد ناقص واحد اللي هي صفر. حتى هادي عطاتني صفر. دونك غادي نمشي نشوف نتاكد الاقتراح الثالث. دونك الاقتراح الثالث اللي هو عندي على هذا الشكل. دونك حتى هو مشيت حسبت ليه الديتيرمينون غادي نلقاه كيساوي صفر. دونك حتى هو ما خرجنيش. غنمشي ناخذ الاقتراح الرابع. دونك الاقتراح الرابع عندي هو هذا. دونك حتى هو غنمشي نحسب ليه الديتيرمينون غادي نلقاها كتساوي صفر. دونك الاقتراحات بربعه كاملين عطاوني صفر. دونك لو رون راه ماشي هو جوج حيت حسبتهم كاملين هما 4 اقتراحات اللي كاينين وكلهم عطاوني الديتيرمينون كتساوي صفر. دونك لو رون راه ماشي هو جوج. كون مثلا حسبت هذا عطاني صفر وهذا عطاني صفر وهذا عطاني صفر وهذا عطاني شي عدد من غير صفر ديك الساعه لو رون راه يكون كيساوي جوج. لكن في هذه الحاله كلهم عطاوني صفر. دونك لو رون راه ماشي هو جوج. غادي ننزل يعني للديمونسيون 1 ولا نزلت للديمونسيون 1 100% غادي يكون هو 1. حيت شنو كيعني بالديمونسيون 1؟ غادي نجبد شي ماتريس اللي لا طاي ديالها واحد فوا واحد. شحال من ماتريس هنا كاينه لا طاي ديالها في واحد فوا واحد؟ كاينه هادي وهادي وهادي كاين 9. وهذه ديتيرمينون ديال شي عدد راه هو نفسه يعني ديتيرمينون ديال ناقص واحد راه ناقص واحد. دونك الا كان لو رون ماشي هو 3 وما كانش ماشي هو جوج 100% غادي يكون هو واحد. دونك 100% الا ما لقيتيش هو 3 وما لقيتيش هو جوج 100% هو واحد. لو رون في حاله وحده اللي كيساوي صفر هو في لا ماتريس اللي كتكون نيل يعني الماتريس اللي كلها زيروات هذاك لو رون ديالها هو صفر. اما بوغ لي توت لي زوطخ ماتريس الا كان لو رون ماشي هو واحد من بين الاعداد اللي هو 3 جوج يعني غادي يكون هو واحد. يعني ماشي يعني نقولوا غير 3 حيت حنا عندنا لا ماتريس هنايا لا طاي ديالها 3 فوا 3 حيت كنشوفوا الصغير ما بين لي لين ولي كولون. كون كان عندنا شي ماتريس اللي 4 في 3 غادي نشوفوا الصغير ما بيناتهم اللي هو 3 وغادي نشوف يعني سوا 3 سوا 2 سوا 1. كنت عندي شي ماتريس اللي لا طاي ديالها 5 فوا 5 دونك لو رون ديالها غادي يكون اصغر من او يساوي 5. يعني نقلب في الديمونسيون 5 ونهبط نقلب في الديمونسيون 4 3 2 الا ما لقيت حتى شي واحد من هادو عاد نقول بلي راه لو رون كيساوي 1. دونك هاد القضيه تاع لو رون شويه يعني كتعرق لي زيتيديون بزاف. دونك كيف قلتي الا عندكم فيها شي مشكل نحاول ندير شي فيديو يعني نحاول نتخلصوا من هاد اللعيبه ديال لو رون يعني الاشكال اللي عندكم فيه وتشوفوا فيه مزيان. دونك كيف قلنا لو رون ماشي 3 ماشي جوج. دونك 100% لو رون ايت ايكال 1 ونرجعوا للعلاقه ديالنا ونحسبوا. دونك 3 ناقص لو رون لقينا هو 1. دونك 3 ناقص 1 اللي هي جوج. دونك بالنسبه للكاستيون نيميرو 6 قالنا مونطري يعني بين بلا هاد لا ماتريس ا راه دياغوناليزابل. دونك الا بغينا نبينوها بلا دياغوناليزابل كيف قلنا عندنا دو كريتير دو دياغوناليزاسيون. عندنا الاول خصنا نبينو بلا البوين نومبر راه تكون ساندي ونبينو بلا راه ام لي لاندا كيساوي ديمونسيون ديال او لاندا.
دونك عندنا اول حاجه عندنا البولينوم كاركتيرستيك راها ساندي، دونك لقينا مكتوب على ضرب حدوديات من الدرجه الاولى، ولقينا بلي ام 0 شحال تساوي واحد، وحتى الديمونسيون ديال او 0 تا هو لقيناه كيساوي واحد، دونك هو كاين هنا تساوي بيناتهم. و ام دي 3 يعني لوغ دو مولتيبليسيتي دو 3 شحال لقيناه تا هو جوج، وحتى الديمونسيون ديال او 3 تا هو لقيناه كيساوي جوج، دونك لي دو كريتير راهما فيريفيي. دونك لا ماتريس ا راها دياغوناليزابل، وحنا اصلا قلنا اي ماتريس سيميتريك واي ماتريس دياغونال راها دياغوناليزابل. دونك نشوفوكم ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي غادي نشوفو فيه لي فيكتور بروبر ديال لا ماتريس.